سعادة القاضي، جيت بغيت نقدم شكوى. بحالاش وديالاش هاد الشكوى؟ عندي الجيران حتى يشافروا لي الحمام من السطح. والجيران هادو ساكنين معاك في l'immeuble؟ ساكنين معايا في l'immeuble سعادة القاضي. غادي نعطيك استدعاء ووصلها ليهم باش يحضروا. نوصلها ليهم، راه شي 120 حمامه اللي سرقوا ليا. هاك وصل لهم هاد الاستدعاءات باش يحضروا. نعطيهم اليوم من يدي يدهم ياك سعادة القاضي. راه جوج استدعاءات، كل واحد عطية ديالو. واش هما هادو اللي شاك فيهم؟ هما هاد جوج اللي حتى يشافروا ليا الحمام. انا ما شاكش فيهم، انا مأكد منهم. انا ديت لك شي حمام؟ انا بريء سعادة القاضي. صافي راني عرفت فيهم شكون اللي حتى يسرق ليك الحمام. وكيفاش حتى عرفتي بهاد السرعة؟ راه الريش ديال الحمام باقي لاصق في راسو. انت اللي سرقتي ليا الحمام ديالي غتغرمو ليا. انت اللي سرقتي السيد الحمام وغتردو ليه. الحمام بصراحة راه شي بعتو وشي كليتو. قول انت اللي كتشفر الحمام السيد. حقول انا الحوايج كنشارو من فوق ما تيبقى تسروال.